Salut à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. أستاذ هل تتكلم العربية؟ الأستاذ نعم يتكلم العربية، بصح أستاذ لغة فرنسية مانيش لغة عربية. دوك راح نفهمك الفرنسي بالعربية، ماكش راح تفهمها كيما لازم. بصح مادام شفتكم بزاف اللي ماكمش فاهمين وحصلتوا مع وصلوا الامتحانات، قلت خلي نعاونكم هاد المرة بفيديو اللي راح نديرو فيها مراجعة للامتحان، الامتحان الأول. اليوم رايحين نبداو بان تكست اللي يهضر على تامن راست، ومن بعد نشوفوا من وراه ان تكست اللي يهضر على الامير عبد القادر. يعني راح يكون عندكم نظرة على لو تكست ديسكريبتيف ا فيزي ارغيومونتاتيف et le texte narratif à visée argumentative. تبعوا معايا وحاولوا به تفهموا. قبل ما نبداو لو تكست argumentatif ou bien le texte à visée argumentative, c'est un texte qui vise à convaincre. معناتها انه النص الحجاجي ولا بهدف حجاجي، الهدف تاع الكاتب هو انه يقنعك ولا يبدل لك رايك. لو تكست هذا جينيرالمون عادة يكون على شكل اللي يكون فيه تخوا بارتي، يكون فيه 3 اجزاء. الجزء الاول هو المقدمة الانترودكسيون. في المقدمة واش راح نلقاو؟ في المقدمة عندنا لو تام اي لا تيز. لو تام هو الموضوع تاع النص، على واش يحكي الكاتب في النص هذا، ولا تيز هو لو بوين دو فيو دو لوتور او بيان سون اوبينيون، معناتها وجهة نظر الكاتب، الرأي تاعو في الموضوع. عندنا الموضوع، وجهة نظر تاع الكاتب في الموضوع. معناتها إذا سألك قال لك وش هو الموضوع تاع النص، quel est le thème traité dans le texte ou bien abordé dans le texte, ولا quel est parfois on trouve la question بعد راح نشوفوا في les séquences جايين quel est le problème soulevé dans le texte. راح تحوس على الموضوع في الفقرة الأولى اللي هي المقدمة، كي يقول لك quelle est la thèse défendue par l'auteur، وش هي وجهة نظر الكاتب. راح تحوس تاني في الفقرة الأولى في المقدمة، راح تلقى وجهة نظر تاع الكاتب. لا دوزيام بارتي اللي تكون أكبر جزء هو الجزء الثاني، راح نلقاو فيه لي زارغومون. لي زارغومون هما الحجج. كي نقولوا لي زارغومون معناتها لي زارغومون في الحالة الخام، معناتها خليط مازالوا فيهم حوايج بزاف. من ما يتكون الارغيومون، كل ارغيومون نقدروا نقسموه عادة على 3، قادرين نلقاو 3 أجزاء كما قادرين نلقاو زوز. ال3 أجزاء هما الكلمة الأولى ولا العبارة الأولى اللي نقدروا نلقاوها اللي ندخلوا بها في الارغيومون تاعنا، هي لو كونيكتور دينوميراسيون. D'abord, ensuite, de plus, enfin, d'une part, d'autre part, en premier lieu, en second lieu. هذم les connecteurs d'énumération يستعملهم الكاتب باش ينظم النص تاعو، معناتها راح يمد تسلسل منطقي للأفكار، وفي نفس الوقت راح يكلاسي، راح يرتب الحجج تاعو من الأضعف إلى الأقوى، du moins important du moins important au plus important، c'est-à-dire من الأقل أهمية إلى الأكثر أهمية. هذا هو كيفاش يدير، يعني نخدموا بهم باش ننظموا النص تاعنا. ورايحين تاني نعرفوا باللي هادم لي كونيكتور دي نيميراسيون في نصوص خلاف رايحين يساعدونا باش نديليميتيو، باش نفرقوا ما بين لي زارغومون. ساعات نلقى 3 او 4 ارغومون في باراغراف واحد، في فقرة واحدة. كيفاش راح نفرق ما بين لي زارغومون؟ راح نشوف لي كونيكتور في كل مرة، راح نقدر نعرف باللي بديت في ارغومون جديد بالكونيكتور. نلقى الكونيكتور الاول دابور، نلقى من وراه لارغومون. لارغومون هو ليدي، الفكرة، بعد الحجة في حد ذاتها، وش هي الحجة تاعك. ومن بعد إذا كان لارغومون يحتاج اكزامبل ولا اكسبليكاسيون باش يقوي المعنى تاعو، نزيدوا له مثال ولا شرح. إذا كان الحجة ماهيش واضحة، واش يزيد يدير الكاتب؟ يزيد لها اكزامبل، مثال، ولا explication اللي هي شرح باش يقوي المعنى. Pour consolider l'argument, il peut ajouter un exemple ou bien une explication. Voilà. Donc 3 أجزاء اللي نلقاوهم هم بالترتيب: le connecteur d'énumération,
d'abord ensuite enfin d'une part d'autre part etc. من وراه نلقى فاصلة فيرغول. جوست من وراها فيرغول راح نلقى l'argument، راح نلقى الحجة. معناتها إذا عطاني جدول وقال لي عمرو لي كونيكتور، نروح ديريكتومون نحوس في لا دوزيام بارتي في الجزء الثاني. طلب مني لا تاز ولو تام، نروح للجزء الاول. طلب مني لي كونيكتور ولي زارغومون، نروح للجزء الثاني. لي كونيكتور نلقاهم ديما في الاول، من بعد يجي لارغومون الفكرة الحجة، ومن بعد الحجة راح يجيني ليكزامبل او بيان ليكسبليكاسيون. ما بين لو كونيكتور والارغومون عندنا الفاصلة، من ورا الفاصلة يجي ديريكتومون لارغومون. كيفاش نعرف المثال ولا الشرح؟ راح نلقى كلمات يستعملهم الكاتب باش يقول بلي هذا راهو مثال تابع للحجة. بالعربية كي تعودوا راح ديروا مثال تقولوا مثلا، مثل، تقدروا تحطوا زوز نقاط، تقدروا تحطوها ما بين قوسين. حتى بالفرنسي نفس الشيء، نقدروا نلقاو كوم، تال او بيان تال كو، نقدروا نلقاو باغ اكزومبل، نقدروا نلقاو انسي، نقدروا نلقاو اون ايفي. كيما نقدروا نلقاو لا بونكتواسيون، برك نقدروا نلقاو دو بوين، زوز نقاط، معناتها من وراها راح نلقاو ليكسبليكاسيون. دونك هادو هما لي تروا بارتي نلقاوهم في الارغيومون. كل حجة نقدروا نقسموها هكا على 3 اجزاء، وماناش ملزومين باش نلقاو ديما 3 اجزاء. يعني هذا مثال، وفي كل ديفلوبمون سا ديبون قداه نقدروا نلقاو فيه لي زارغومون. قادرين نلقاو 2، قادر 3، قادر 4. المهم ندير حسابي بلي لي كونيكتور دي نوميراسيون دابور انسويت دو بلوس بوي باغ ايور ايتترا اونفان ما يقدروش، سورتو الاول والاخر ما يقدروش يجيو في بلاصه بعضهم. ما نقدرش نبدا بانفان ومن بعد نقول انسويت، كيما ما نقدرش ندير دابور في بلاصه اونفان في الاخر. يعني حتى لي كونيكتور هذا ما نستعملوهم. والمليح تاني نخدموا بلي كونيكتور هذا نمشيو مع بعضهم. كي نقولوا دون باغ مليح نقولوا دوطخ باغ ومن بعد نقولوا اونفان. اذا درت دابور نقول انسويت اونفان. لكن درت اون بروميير ليو نقول اون سيكون ليو ونزيد معاهم اون ديرني ليو، معناتها يمشيو مع بعضهم. الحاجه اللي نقول لكم تتفاداوها هي كي دير برومييرمون، دوزيامون، فينالمون. فينالمون جو فو ديكونساي، ما نصحكمش باش ديروها، باسكو قادرين وانتم تكتبوا، اذا كنتوا تكتبوا في لا برودكسيون وانتم تكتبوا قادرين تتخلطوا تحطوها مع لا كونكلوزيون اللي هي الخاتمه. معناتها اللي يدير فينالمون في لو ديرني ارغومون في الاخر لازم يدير اون كونكلوزيون بور كونكلور بور تيرميني، حاجه خلاف يبدلها. في المثال اللي عندنا هنا النص تاع من راست ou Tam, comme l'appellent affectueusement les locaux, est la capitale du Hogar. Cette ville, qui abrite un patrimoine culturel impressionnant, est un véritable musée à ciel ouvert, renfermant une multitude de gravures d'art rupestre de grande valeur historique. هذه المقدمة. المقدمة واش قلنا نلقاو فيها؟ قلنا نلقاو فيها لو تام et la thèse. لو تام هو الموضوع، على ما قاعدين نحكيو احنا في النص هذا، و لا تيز وجهة نظر تاع الكاتب. هنا في النص هذا رانا نحكيو على تمن راست، وجهة نظر تاع الكاتب. دروك كاين اللي كيشوف كلمة تاز يخمم طول يقول لك بلي لا بروميير بارتي لانترودكسيون هي اللي فيها لا تاز، يحكم يكتب لانترودكسيون كاملة. هذه غلطة، ما يحسبوها لكم لا في الامتحان لا في البيوام، يحسبوها لكم غلطة. هنا لا بروميير فراز واش تقول؟ تمن راست او تام كوم لابيل افكتويوزمون لي لوكو اي لا كابيتال دو هوغار. تمن راست او تام كما عيطولها سكانها بكل حب سكانها، هي عاصمة الهوغار. هنا هذا تقديم للموضوع، مازال ما مدش رايو، هذه حاجة الناس الكل يعرفوها، ماهيش حاجة جديدة علينا وماهيش وجهة نظر الكاتب. وجهة نظر الكاتب انه تمن راست يعيطولها تام ويحبوها مالها، لا. يعني وجهة نظر تاع الكاتب مازال ما يكسبريماهاش هنا. من بعد la deuxième phrase يقول لك cette ville qui abrite un patrimoine culturel impressionnant est un véritable musée à ciel ouvert. هاد المدينة اللي فيها تراث ثقافي هائل هي عبارة عن مسرح على الهواء الطلق. هنا مدلنا رايو. كيفاش ديجا نعرفوا باللي راح يمدلنا رايو؟ نلقاو لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف.
le fait d'utiliser le vocabulaire ميليوراتيف كي نستخدموا كلمات يزيدوا يحسنوا لنا في المعنى، معناتها رانا قاعدين نفالوريزيو فيها، قاعدين نثمنوا، قاعدين نزيدوا لها في القيمة تاعها. هنا تبين باللي راهو الكاتب يمد في رايو. أما الجملة الأولى تا من راست أو تا عاصمة الهوغار، هذه كاملة مقدمة، تقديم للموضوع، مازال ما كانش وجهة النظر. معناتها هنا عرفنا نفصلوا الموضوع على لا تيز. نروحوا لا دوزيام بارتي. D'abord, Tamanrasset est un haut lieu du tourisme et une base arrière des excursions touristiques organisées pour faire des randonnées et des circuits en Méhari ou en 4x4 à travers le parc national de l'Ahaggar. Ensuite, Tam est la terre des Touaregs, ces fameux hommes bleus, très souvent nomades, qui parcourent aujourd'hui encore le Sahara en ne comptant que sur les étoiles pour s'orienter et trouver leur chemin. راح نحبسوا لهنا ونشوفوا les deux premiers arguments. L'argument الأول واش عندنا فيه؟ عندنا فيه un connecteur اللي هو d'abord. من وراه الفاصلة virgule. Tamanrasset est un lieu, est un haut lieu du tourisme et une base arrière des excursions, etc. Ça, c'est l'argument. معناتها الكلمة الأولى اللي لقيناها هي le connecteur d'énumération. من بعد الفاصلة، من بعد لقينا الحجة و l'argument. هذا في l'argument numéro 1. L'argument numéro 2, le connecteur تاعو هو ensuite. من وراه الفاصلة virgule. Tam est la terre des Touaregs, ces fameux hommes bleus, très souvent nomades, etc. هذا هو le deuxième argument. يعني سهلة، ماهيش حاجة صعيبة. Le connecteur فاصلة من وراه l'argument. وإذا كان كاين exemple راح نلقاوه من وراء l'argument. يعني حاجة سهلة ماهيش صعيبة. ونفس الشيء نلقاوه في les deux derniers arguments. De plus, le tourisme dans le Hogar. Enfin, un des joyaux de cette région reste la Skrem, etc. يعني ديما راح نخدموا بنفس الطريقة. كونيكتور من وراه الفاصلة، من وراه يجي l'argument. قادرين نزيدوا l'exemple ولا l'explication كيما قادرين ما نزيدوهاش إذا كان l'argument واضح. هذه la deuxième partie. La troisième partie واش راح نلقاو فيها؟ La troisième partie c'est la conclusion، الخاتمة. الخاتمة معناتها فض النص، ما نزيدوش نديرو d'autres arguments. L'argumentation الحجج تاعنا يحبسوا في enfin، ما نزيدوش نزيدو حجج من وراء enfin. عندنا la conclusion هنا في le texte تاعنا واش تقول؟ Finalement, la visite de Tam est une escapade qui vous permettra de découvrir des paysages uniques au monde. Sur votre quad ou dans votre 4x4, dévalez les dunes du Sahara à la quête de plus de sensations. في la conclusion راح نلقاو une réaffirmation de la thèse ولا une synthèse. الشيء اللي قلناه كامل في les arguments راح نعاودو نلقاو غير الحوايج المهمة نديروها sous forme d'une synthèse ou bien une réaffirmation de la thèse. الشيء اللي قلناه قبل في l'introduction، قلنا بلي تامنراست c'est un musée à ciel ouvert، معناتها راح نلقاو فيه مناطق اللي نزوروهم، مناطق ملاح، منطقة سياحية. ونزيدو معاها قبل في الأول رايحين نديرو un connecteur qu'on utilise pour introduire la conclusion. معناتها le connecteur هذا l'articulateur هذا خدمته انه نديرو به الخاتمة. نقدروا نديرو finalement كما عندنا هنا، نقدروا نديرو en conclusion، في العربية نقولوا ختاما، في الأخير، etc. Finalement, en conclusion, pour conclure, pour terminer, donc, ainsi. هذم كامل نقدروا نستعملوهم باش نديروا la conclusion فاصلة، ومن بعد نكتبوا la conclusion تاعنا c'est une réaffirmation de la thèse. نعاودوا الشيء اللي قلناه في la thèse بكلمات خلاف، ولا نديروا une petite synthèse معناتها ملخص المحتوى les arguments كل اللي يبقى يتماشى مع نفس الشيء اللي قلناه. ماناش نهضروا حاجة في الأول ومن بعد في الآخر راح نعاودوا ندوروا عليها. إذا قلنا تامنراست مليحة في الأول راح نبقاو ديما نقولوا بلي تامنراست مليحة. قلنا تامنراست مدينة سياحية، منطقة سياحية، الهوغار منطقة سياحية، نبقاو نقولوا بلي الهوغار منطقة سياحية تستاهل الزيارة. كما قادرين نلقاو في نصوص أخرى نقدروا نديروا ان ابل pour inciter les touristes à visiter l'endroit باش نحثوا
السواح يزوروا المنطقة. aller à la visite de Tamanrasset ou bien venez visiter Tamanrasset ou visiter directement Tamanrasset. هذا هو النص الحجاجي en général. يعني بشكل مختصر فيه 3 parties. فيه une introduction فيها le thème et la thèse. فيه un développement راح نلقاو فيه les arguments. les arguments قسمناهم على 3. les arguments لقينا un connecteur d'énumération. ومن بعد نلقاو l'idée l'argument lui-même الفكرة بعد في حد ذاتها يعني يسميوها la preuve. ومن بعد من وراء راح نلقاو l'exemple ou bien l'explication. على قد ما نلقاو حجج على قد ما نلقاو دي زارغومون على قد ما نلقاو نفس لا ستركتور هذه تتعاود. وفي الاخر راح نلقاو اون كونكلوزيون خاتمه. الخاتمه قلنا نديرو فيها ان ارتيكولاتور كون يوتيليز بور كلور لارغومونتير نستعملوه باش نقفلو باش نكملو النص باش نختموه. ومن بعد نلقاو اون ريافيرماسيون دو لا تيز نلقاو نعاودو الشيء اللي قلناه قبل باش نعاودو نزيدو نأكدو على وجهة النظر تاعنا اللي طرحناها في المقدمة. نروح نشوفوا لي كيسيون اللي يقدروا يجيو. تفهم النص لي كيسيون تلقى عندك الإجابة ديجا. Ce texte, première question, compréhension de l'écrit. Ce texte est A. explicatif à visée argumentative, B. narratif ou bien C. descriptif à visée argumentative. الفرق ما بيناتهم explicatif راح يكون شرحي تفسيري. هنا اسكو قاعدين نشرحوا في مدينة تلمسان نفسروا فيها في مدينة طمنراست نشرحوا فيها؟ لا ماناش رايحين قاعدين نشرحوا فيها ماناش قاعدين نفسروا. النغاتيف افيزي ارغيومونتاتيف سيتادير سردي اسكو قاعدين نحكيو هنا في حكاية صرات في تلمسان في قديم الزمان ولا ماناش قاعدين نحكيو. اسكو سيت ان تكست ديسكريبتيف افيزي ارغيومونتاتيف وصفي. هنا رانا نوصفوا في طمنراست. الهدف من وصف طمنراست وش هي؟ نوصفوا طمنراست باش نحثوا السواح يزوروا طمنراست. دونك ديسكريبتيف وصفي بهدف حجاجي افيزي ارغيومونتاتيف. دونك رانا نوصفوا بنية حث الزوار ولا السواح باش يروحوا لمنطقة طمنراست. Donc, هذا هو le but de la description dans ce texte. Deuxième question. Relis le texte, puis complète le tableau suivant. Le thème, قلنا طمنراست. La thèse, un véritable musée à ciel ouvert. معناتها متحف على الهواء الطلق بالتراث الثقافي اللي فيه بلي بينتور روبستر بالجداريات. لا كونكلوزيون الخاتمة. هنا طلبوا منا لا كونكلوزيون نكتبوها كاملة من فينالمون وروح نكتبوا من فينالمون لا فيزيت دو تام est une escapade jusqu'à de plus de sensations حتى الاخر تاع النص. طلبوا منا لا كونكلوزيون نكتبوا لا كونكلوزيون. اذا طلبوا منا ان كونيكتور نقدروا نحطوا دابور ensuite de plus ولا enfin. اذا طلبوا منا ان argument نقدروا نديو الشيء اللي جا من وراء دابور اللي هو طمنراست est un haut lieu du tourisme. اذا طلبوا منا تاني ارغيومون نقدروا نديو تام اي لا تيغ دي توارق. اذا طلبوهم كامل نقدروا نكتبوهم كامل. الشيء اللي جا من وراء لي كونيكتور كل نقدروا نديروه وصحيحه ما فيها حتى مشكل. troisième question répond par vrai ou faux. هنا كاين مشكل يوقع فيه التلاميذ بزاف ما يقراش النص ويجي لهنا يحاول يجاوب يقزن كما نقولوا احنا يحاول يجاوب هكاك بلا ما يقرا النص. وهما هذم نقطة ونص يعني تلاميذ حتى تاع السنة الأولى متوسط يقدروا يجيبوهم. تقرا النص وتشوف هل الشيء اللي هضروه في الافخاز هذم في الجمل هذما صحيح ولا غلط بالنسبة للنص. لي زابيتون دو طمنراست لابيل تام. اول جمله في النص تقول لك باللي لي زابيتون دو طمنراست سكان لي لوكو مكتوبه لي لوكو سكان تاع طمنراست يعيطوا لها تام. سي فري ترجع للنص تلقاه. بي لي توارق utilize les étoiles pour trouver leur chemin. لي توارق يستعملوا النجوم باش يلقاو الطريق تاعهم. نقراو في الارغيومون نيميرو 2 الله اعلم مازلت شافي باللي في الارغيومون نيميرو 2 نلقاو باللي لي توارق ils utilisent les étoiles pour s'orienter et pour trouver leur chemin. C'est vrai. يستعملوا النجوم باش يلقاو طريقهم. C'est la scram
est l'une des plus hautes montagnes du Tassili. نروح نقرا في النص في الارغيومون الاخر نلقى لاسكرام نحوس هنا قال لك لي توارق نحوس على لي توارق في النص. قال لك لي زابيتون دو تامنراس نرجع النص نلقاهم يقولوا لي لوكو المحليين. لاسكرام نحوس على لاسكرام في النص جوست نلقاها خلاص لقيت الإجابة. لاسكرام est l'une des plus hautes montagnes du Tassili. نعاود نقرا في النص نلقاها باللي لاسكرام est l'une des plus hautes montagnes du Hogar. معناتها هنا غالطة نقولوا سيفو سهلة ما فيها حتى إشكال. Quatrième question. أن le synonyme du mot sublime. sublime وش معناتها sublime؟ يسطر لك تحت الكلمة ويقول لك ويعطي لك خيارات ولا يقول لك جبد مرادف لو سينونيم من النص. A ordinaire, B magnifique و C gentil. إذا ما فهمتش الكلمة حاول بالطريقة هذه. إذا ما فهمتش المعنى تاع الكلمة ما عرفتش ديريكتومون لو سينونيم حاول بالطريقة هذه اللي راح نعطيها لك. أول حاجة هنا في الحالة هذه مادام عندك A B C عندك نسبة تاع 33.33% اللي تقدر تجيب الإجابة صحيحة. معناتها 1/3 تقدر تجيب الإجابة صحيحة كنت تقزم بالطريقة التقليدية اللي راكم تخدموا بها. نروح أنا نحي الكلمات اللي نعرف المعنى تاعهم. نشوف 3 كلمات هذم وأنا اللي نعرف المعنى تاعها. اوردينير سامحها هذه قبل. اكسترا اوردينير معناتها خارق للعادة. اوردينير معناتها عادي نورمال. إذا عرفت المعنى تاعها ديجا بقى لي مانيفيك و جونتي. ما عرفتش اوردينير عرفت مانيفيك رائع مازال ما عرفتش سوا. نروح لجونتي معناتها لطيف. هنا قاعدين يقولوا لنا ان سبيكتاكل ناتوريل ابسولومون سوبليم اي ابيزون. سبيكتاكل ناتوريل معناتها منظر طبيعي سوبليم راح يكون منظر طبيعي لطيف ما تدخلش في العقل. يعني الكلمات اللي نعرفهم راح نكارتيهم راح نحيهم. كي نحي على الاقل وحده نحيو جونتي باغ اكزومبل تبقى لك اوردينير ومانيفيك. هنا على الاقل نسبه تاع انك تجيبها صحيحه ما تبقاش 33.33% تولي 50% تقدر تجيبها صحيحه. تبقى لك ا اوردينير و بي مانيفيك. حاول تعوض في الجمله كي نقولوا ان سبيكتاكل ناتوريل ابسولومون مانيفيك رائع معناتها منظر طبيعي رائع. هنا تصلح. دونك لو سينونيم سي مانيفيك ماهوش اوردينير. كون جا عادي تخيلها يقول لك روح تشوف منظر طبيعي عادي ما يقولكش روح تشوف منظر طبيعي عادي. احنا واش قلنا بلي في لو تكست ديسكريبتيف رايحين نلقاو لو فوكابولير ميليوراتيف معناتها رايحين يديروا دي زادجيكتيف كاليفيكاتيف اي دي نون فالوريزون معناتها يزيدوا في القيمه تاع الحاجه ويثمنوها. ما همش حوايج اللي ما نلقاوش ان فوكابولير ديبريسياتيف او بيان بيجوراتيف. نروحوا للسؤال رقم 5. Relis le texte puis complète le tableau suivant. Le tableau واش فيه un complément du nom, un adjectif qualificatif, une proposition subordonnée relative. نختصروا الدرس. Les expansions du nom. عندنا l'adjectif qualificatif. شوفوا فهموهم بالمنطق هذا. L'adjectif qualificatif كلمة. L'adjectif qualificatif, il peut se placer avant ou après le nom. معناتها يجي قبل الاسم ولا بعد الاسم. L'adjectif qualificatif s'accorde en genre et en nombre avec le nom qu'il complète. معناتها كي نقولوا un petit garçon. L'adjectif qualificatif petit. وين هو le nom garçon. كون جات une fille نقولوا une petite fille. C'est-à-dire il va s'accorder en genre et en nombre avec le nom. يتبدل يرتبط بالنوع معناتها مذكر ولا مؤنث وبالعدد معناتها مفرد ولا جمع. مع ما يرتبط مع الاسم اللي يكمله. قريته في العربية الصفة والموصوف. كي نقولوا فتاة صغيرة ولد صغير ما نقولوش ولد صغيرات. هذا هو l'adjectif qualificatif. احفظها بلي l'adjectif qualificatif كلمة تقدر تجي avant ou après le nom. يقدر يجي قبل الاسم كما يقدر يجي بعد الاسم. L'adjectif qualificatif il s'accorde en genre et en nombre معناتها يرتبط بالاسم اللي معاه بالنوع مذكر مؤنث وبالعدد مفرد جمع. Le complément du nom
نروحوا لو كومبليمون دو نو. لو كومبليمون دو نو ما نلقاوش كلمة واحدة. لو كومبليمون دو نو قادرين نلقاو زوج كلمات كيما قادرين نلقاو ثلاثة أو أكثر. لو كومبليمون دو نو هذا واش فيه؟ لو كومبليمون دو نو يبدا بأون بريبوزيسيون. لي بريبوزيسيون هما ا، دو، بور، سون، اون، بار، فيغ ايتترا. هادم الكل يتسموا لي بريبوزيسيون. لي بريبوزيسيون كاينه عفسه صغيره نقدروا نحفظوهم بها. بالفرنسي كيقولوا 100% واش يقولوا؟ نقولوا 100%، معناتها 100 100% بالمئة. انتم كيفاش تحفظوه؟ كيفاش نقولوا 2% في الفرنسي؟ نقولوا 2 2 2. وبالمئة واش نقولوا؟ نقولوا بورسون. نقولوا 2%. ديجا هم عندي كلكو بريبوزيسيون ونزيدوا لهم قبل منهم الأ فوق لاكسون. أ 2%، أ 2%، أ 2%. كي نقولوا بالفرنسي أ 2%، أنا في راسي نحولها لكلمات، نقلبها أ، دو، بور و سون. هادو هما لي بريبوزيسيون اللي يجيو قبل لو كومبليمون دو نو. حاجة خلاف، نتفكر باللي الأ بريبوزيسيون راهو موش لازم ديما يجي أ فوق لاكسون. نقدروا نلقاوه أ كيما نقدروا نلقاوه ارتيكل كونتراكتي. كي نقولوا جو في ا لو ستاد، ما نقدروش نقولوا ا لو ستاد في الفرنسي، نقولوا جو في او ستاد. جو في ا لو ستاد في الفرنسي ا بلس لو ايغال او ا يو، يعني نقولوا جو في او ستاد. كي نقولوا ا بلس لي نقولوا او ا يو اكس، معناتها ا فوق الاكسون والا يو والا يو اكس. كي نقولوا دو قادرين نلقاو دي ابوستروف لكن جات من وراها اون فويال، باسكو ما نقدروش نديرو دو فويال من ورا بعضهم. لكن لقينا دو لو ما نقدروش نقولوا دو لو تاني في الفرنسي، في بلاصه دو لو نقولوا دو دي او. وما نقدروش نقولوا دو لي، نقولوا دي دي او اس. معناتها هادم كامل نحسبوا لهم حساب لا بريبوزيسيون اللي هي دو، والباقي ا 2% اون بار ايتترا نحفظهم ونجرب. كيفاش نعرف بلي ان كومبليمون دو نو؟ لازم يكون كاين اسم ديجا، يكون عندي اسم. كي يعود عندي الاسم نلقى من وراه لو كومبليمون دو نو. لو كومبليمون دو نو هو مكمل الاسم. ديجا من اسمه نعرف انه لو كومبليمون دو نو على عكس لادجيكتيف كاليفيكاتيف اللي يقدر يجي قبل لو نو وبعد لو نو. لو كومبليمون دو نو يجي غير من بعد لو نو. ما نقدروش نكملوا اسم اللي ما عندناش، لازم يكون عندي الاسم باه نكملو. هذه حاجة. لو كومبليمون دو نو يعني شفنا ديجا ما فيهش كلمة واحدة، فيها أكثر من كلمة. لقينا لا بريبوزيسيون، نكملو. لا بريبوزيسيون من وراها يقدروا يجيو ثلاث حالات. نقدروا نلقاو ا 2% اون بار من بعدهم اسم، كيما نقولوا باغ اكزومبل هنا في لو تكست عندنا دو هوغار. دو هوغار، هوغار اسم، و دو سي اون بريبوزيسيون. فوالا، ما نقدروش نقولوا دو لو هوغار، نقولوا دو هوغار. دونك عندنا بريبوزيسيون بلس نو. كيما نقدروا نلقاو بريبوزيسيون بلس باغ اكزومبل ان جروب نومينال، نلقاو بريبوزيسيون بلس جروب نومينال. في بلاصه ما نقولوا في المثال اللي عطيته لكم في الدرس تاع لي زيكسبونسيون دو نو، نقولوا لو تي à la menthe est ma boisson préférée. التاي بالنعناع مشروبي المفضل. À la menthe. La menthe c'est un groupe nominal. À c'est une préposition. هذا c'est un complément du nom. كيما قادرين نلقاو une préposition plus un verbe à l'infinitif. هادم لي بريبوزيسيون ا 2% من بعدهم اذا جا فعل في الفرنسي عمره ما يتصرف، ما يتكونجوغاش. في الفرنسي عندنا حالتين تاع الفيرب اللي ما يتكونجوغاش، كي يعودوا دو فيرب كي سو سويف لو دوزيام سو ميت على الانفينيتيف. زوز افعال من ورا بعضاهم، الاول نصرفوه، الثاني يتحط في الانفينيتيف ما يتصرفش. والا اذا جات قبله اون بريبوزيسيون، الا جات قبله ا 2% نلقاو الفعل اللي يجي من وراها يجي على الانفينيتيف. معناتها لو كومبليمون دو نو يكون بريبوزيسيون بلس نون
من وراه اسم ولا préposition plus groupe nominal ولا préposition plus verbe à l'infinitif. هنا في النص تاعنا نقدروا نلقاو quelques compléments du nom. عندنا la capitale عاصمة تاع واش du Hogar, c'est un complément du nom. عندنا un haut lieu du tourisme, voilà, du tourisme. هادم des exemples على les compléments du nom. نروحو درك la proposition subordonnée relative. معناتها شفنا l'adjectif qualificatif كلمة, le complément du nom زوز ولا ثلاثة, une proposition subordonnée relative. La proposition subordonnée relative, c'est une proposition. معناتها ماهيش كلمة وماهيش قادرة تكون زوز ثلاثة, يعني بصح هي شبه جملة. Une proposition subordonnée relative. باش تبدا هاد شبه جملة راح تبدا بان برونون غولاتيف. يعني نتوما في السنة الرابعة العام هذا تقراو لي برونون غولاتيف سامبل, تقراو كي كو او ودون. هادو هما لي برونون غولاتيف اللي راكم شفتوهم نورمالمون. نلقاو اون بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف ديجا فيها لو برونون هذاك غولاتيف on l'utilise pour éviter la répétition. نستعملوه لو برونون هذاك غولاتيف باش نتفاداو التكرار. Par exemple, عندنا لهنا في le texte تاعنا cette ville qui abrite un patrimoine culturel, etc. Qui abrite un patrimoine culturel impressionnant. هذه c'est une proposition subordonnée relative باش بدات بكي. وعلى ما ترجع على الاسم اللي يجي قبلها. نديرو في حسابنا باللي la proposition subordonnée relative يجي قبلها اسم. ماهيش كيما لا كومبليتيف. لا كومبليتيف راح نلقاو منها قبل منها ان فيرب وهي تكملو. لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف تلعب الدور تاع السي او دي وتكمل الفعل تاع لا بروبوزيسيون برينسيبال. هنا عندنا اون بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف معناتها راهي تعاود ترجع على الاسم اللي يجي قبلها. هنا عندنا قبل الكي فيل, سيت فيل دونك سيت ان نون اسم. Qui abrite un patrimoine culturel impressionnant, c'est une proposition subordonnée relative. وعندنا في الآخر Tam, la visite de Tam est une escapade. Escapade, c'est un nom qui vous permettra de découvrir des paysages uniques au monde. C'est une proposition subordonnée relative. Voilà. Des exemples à la proposition subordonnée relative. La proposition subordonnée relative, c'est une proposition. La proposition subordonnée relative تبدا بكي ولا كو ولا او ولا دون un pronom relatif. الحاجة الثالثة la proposition subordonnée relative تجي من بعد الاسم وعمرها ما تجي من قبله. مادام قلنا الكي والكو والاو والدون نستعملوهم به نتفاداو التكرار تاع الاسم, معناتها لازم يكون الاسم جا قبلهم وماناش حابين نعاودو نكرروه, ما نقدروش نديروه من قبل الاسم. هذا بالنسبة للسؤال الخامس. السؤال السادس مي لي فيرب entre parenthèses au présent de l'indicatif. قادر تلقى في الدوزيام سوجي أنا راح نشوفوه نلقاو مي لي فيرب entre parenthèses au subjonctif كيما قادرين نلقاو au temps et au mode qui conviennent. قادرين نلقاو يمدلك جملة فيها أفعال ويقول لك صرفهم في لو مود والوقت اللي لازم يكونوا فيه, سورتو كي تعود لا كومبليتيف وتشوفوا دوزيام فيرب دو بروبوزيسيون. الاول يعطيه لكم صرف عادي والثاني يقول لك كونجوغيه على اساس لا بروميير بروبوزيسيون. تشوف لا كان ان فيرب دو ديكلاراسيون ولا ان فيرب دوبينيون لو دوزيام فيرب راح نكونجوغيوه في الانديكاتيف. لا كان ان فيرب دو فولونتي دوردر دو سنتيمون دو سوي هذاك الثاني الفعل الثاني راح نصرفوه في السبجونكتيف. Donc, je vous fais le deuxième exemple. Nous, le verbe estimer, le verbe estimer, c'est un verbe du premier groupe. نزيدو له الONS, nous estimons. ما كانش حاجة صعيبة. Je, le verbe croire. Je crois, c'est le troisième groupe, le verbe croire. Je crois, est. À la fin. Septième question. Cette ville qui abrite un patrimoine culturel impressionnant est un musée à ciel ouvert. réécris cette phrase en la commençant ainsi. شوفوا كاينين اللي ما يفهموش الأسئلة. réécris معناتها أعد كتابة الجملة. كي نعاودو نكتبوا الجملة مادام عندنا من تحتها وعندنا CES كانت 7 فيل,
راح تولي سي فيل، معناتها راح تولي في الجمع كانت مفرد مؤنث راح تولي جمع المؤنث. كانت سات فيل تولي سي فيل، نزيدو الأس، كي أبغيت كانت ال أبغيت أو، كي تعود ال افيك اس أبغيت تولي أو ان تي. سي فيل كي أبغيت ان باتريمون كولتوريل امبرسيونون ما نقيسوهاش. علاه؟ حنا واش قالونا بدلو؟ عطاولنا فيل قالونا بدلوها، نبدلو فيل والشي اللي مرتبط بفيل، سينون الباقي ما يتقاسش. ان باتريمون كولتوريل امبرسيونون cette ville est مع être في لو بريزون دو لانديكاتيف. كي يعودوا سي فيل ال اي بصح ال افيك اس ما نقولوش ال اي، نقولوا ال سون تولي اس او ان تي. ان موزي راح تتبدل ما بقاتش متحف، مدينه متحف. يعودوا مدن متاحف. ان تولي دي موزي نزيدوا لها الاس دي موزي اسيال اوفير تبقى كيما راهي. هذه هي لا ترانسفورماسيون تاع لا سيتيام كيستيون. Huitième question, سؤال ثامن. Complète avec regard, تام, visiteur, musée, beauté. هذه لا سينتيز عاد تجي بزاف في العوام الأخرى في البوام. انتم تخدموها عادة في لا كومبريهنسيون دو لوغال، في لا برودكسيون دو لوغال، في لا كومبريهنسيون دو ليكري. هذه راح نديرو شغل ملخص، سيت اون سينتيز للنص. معناتها ماناش راح نجيبو حوايج خارجة على النص، راح نلقاو حوايج اللي كاينة في النص. تمن راست او واش يسميوها تام سهله. لا كابيتال دو عاصمة واش نرجع النص نلقاها بلي عاصمة الهوغار، ديجا نحيت عليا تام وهوغار. est une ville algérienne qui attire دي او اس. نعاود نرجع نشوف واش بقالي فيزيتور في الجمع بالاس، موزي متحف، وبوتي. وانا منهم اللي في الجمع فيزيتور، يعني لوجيكمون منطقيا كي اتيغ دي راح الكلمة اللي راح نلقاوها من وراها راح نلقاو اسم مفرد، راح نلقاو اسم جمع. دي فيزيتور نحطو فيزيتور في بلاصتها. دو موند اونتيي غراس ا لا دونك واش راح يجي من وراها؟ راح يجي من وراها اسم مذكر ولا اسم مؤنث؟ نقولوا ان موزي ولا اون موزي؟ نقولوا ان موزي معناتها اسم مذكر. وبوتي نقولوا ان بوتي ولا اون بوتي؟ نقولوا اون بوتي مؤنث. Donc سهلة نحطو beauté grâce à la beauté de ces paysages. Son parc national de la Hagar est un véritable قاتلنا غير musée متحف un véritable un musée voilà à ciel ouvert. ما لقيتش هذه un musée عاود رجع للسؤال رقم 7 تلقاها من الآخر مكتوبة. هاي cette ville qui abrite un patrimoine culturel impressionnant est un musée à ciel ouvert. هاي عندك الإجابة في السؤال اللي قبلها بعد. ساعة على ساعة تكون عندك الأجوبة في الأسئلة اللي فوق السؤال هذاك. نروحوا لا برودكسيون إكريت. المشكل العويص تاعكم تاع المتعلمين تاع اللغات الأجنبية كل عندهم مشكل في لا برودكسيون إكريت. عندنا une introduction et une conclusion le texte هذا اللي راح نكتبوها، راح نكتبو une introduction et une conclusion. عندنا le développement، خي قلنا قبل بلي عندنا 3 بارتي، l'introduction le développement و la conclusion. l'introduction شفنا قبل بلي نلقاو فيها لو تام ولا تيز، وشفنا بلي لا conclusion نلقاو فيها réaffirmation de la thèse. كيفاش نديرو؟ نقرا صح le développement. D'une part, Biskra est surtout célèbre pour ses dates, essentiellement cultivées à Tolga, une de ses nombreuses oasis. C'est de là que proviennent les onctueuses dates d'Egletnor, exportées partout dans le monde. D'autre part, Biskra est une invitation au repos car elle bénéficie de stations et de sources thermales de renommée mondiale, comme celle du Hammam Salihin. Enfin, vous pouvez faire un tour en calèche à Biskra pour une belle visite de cette ville millénaire datant de l'époque romaine sans fatiguer vos petons. Donc, نشوفوا واش هي لو تام، على ماش قاعدين يحكيو. مادام قلنا الانترودكسيون نلقاو فيها لو تام ولا تيز، معناتها راح نشوفوا على ما قاعدين يحكيو في لو ديفلوبمون، راح نستخرجوا لو تام. على ماش قاعدين يحكيو على بسكرة، عرفتوها كامل. وجهة النظر تاع الكاتب في بسكرة، في رايكم قاعد يوصف لنا في بسكرة لهنا ويقول باللي راهي مليحة، منطقة سياحية ماهيش سياحية، ماهيش مليحة، قاعد يقول باللي بسكرة ماهيش مليحة. نقرا في لي زارغومون تاعو نلقاو باللي بسكرة اي سورتو سيليبر بور سي دات اتسيتيرا. دونك ديجا لو فوكابولير اي ميليوراتيف، معناتها راهو يشكر في بسكرة ماهوش يذم فيها.
والشي اللي قاعد يهضر لنا يقول لك est une invitation au repos، معناتها دعوة للراحة، فيها لي ستاسيون تيرمال، فيها حمامات، فيها وفي بسكرة تقدر دير دورة في الكاليش بلا ما تتعب رجليك اتسيتيرا. دونك هذا كامل يقول باللي بسكرة مدينة سياحية. حنا قلنا باللي في الانترودكسيون راح نلقاو ان فوكابولير مي في لو تكست كامل. في الانترودكسيون في لا تيز راح نلقاو ان فوكابولير ميليوراتيف، معناتها اللي راح يفالوريزي، راح يثمن، راح يزيد في قيمة المكان هذا. علاه؟ باسكو الهدف تاعنا راح ندعيو الزوار نقولوا لهم رواحوا زوروا بسكرة. لو سوجي لو تام سي بسكرة. فوالا. اذا نشوفوا لي كريتير دو ريوسيت قبل ما نكملوا. Pour réussir ta production, tu dois annoncer le thème et formuler la thèse dans l'introduction. Déjà قال لك بلي لازم في الانترودكسيون تمد الموضوع وتحط وجهة النظر تاعك. réaffirmer la thèse dans la conclusion، معناتها تعاود تريافيرمي لا تيز وجهة النظر تاعك، تعاود تطرحها في الاخرى في الخاتمة. employer les expansions du nom، c'est-à-dire l'adjectif qualificatif، le complément du nom et la proposition subordonnée relative. employer le présent de l'indicatif، نستعملوا le présent de l'indicatif اللي نستعملوه للوصف، يعني le présent هذا la valeur تاعو انه نستعملوه لوصف منطقة. annoncer le thème et formuler la thèse dans l'introduction. عندنا شروط. اذا قال لك دير لو فيرب دوبينيون، اذا طلب منك دير لو فيرب دوبينيون، ولا اذا الاستاذ في القسم ديجا قال لكم قبل باللي في الانترودكسيون لازم نلقاكم درتوا لو فيرب دوبينيون، معناتها راح تبدا بجو بونس، جيستيم، جو تروف، جو كروا ايتترا كو بسكرا ايت اون، ونكملوا. بسكرا سي كوا؟ بسكرا سي اون فيل. تبعوا معايا لا برودكسيون اكريت، لانترودكسيون اي لا كونكلوزيون سهله. بسكرا سي كوا؟ بسكرا سي اون فيل، مدينه. ديجا هاني عندي. حنا قلنا لازم نديرو فوكابولير ميليوراتيف، لازم نفالوريزيو، لازم نزيدو نثمنوا البلاصه ونبهيوها ونهضروا عليها غير بالمليح. نقدروا نقولوا بسكرا ايت اون فيل الجيريان، بصح ما يكفيش باش نجذب الزوار يجيو يشوفوها، لازم نقولهم بلي بسكرا مدينه مليحه. انا نعرف بلي مليحه، نقدر نقول بال، نقدر نقول مانيفيك. دونك بسكرا ايت اون فيل، ايت اون بيل فيل الجيريان. ديجا هاني استعملت لادجيكتيف كاليفيكاتيف ونحيت عليه حاجه من تحت، امبلوي لي زيكسبونسيون دو نون، هاني نحيت عليها لادجيكتيف كاليفيكاتيف، وفي نفس الوقت انونسيت لو تام اللي هو بسكرا. كيفاش ندير لو كومبليمون دو نون؟ سهله. في بلاصه ما نقول بسكرا نقدر نقول لا فيل دو بسكرا. هاني تهنيت، لا فيل دو بسكرا، فيل سي ان نون، دو بسكرا سي ان كومبليمون دو نون. La ville de Biskra est une très belle ville algérienne. درت لو تام ودرت معاه l'adjectif qualificatif ودرت معاه le complément du nom. بقات لي la proposition subordonnée relative. وفي نفس الوقت اني employé le présent de l'indicatif. كي نقولوا est une belle ville، et c'est le verbe être au présent de l'indicatif. شفتوا هام 3 شروط ديجا درناهم في مازال ما كملناش الجملة مازالت ما كملتش. Biskra est une très belle ville algérienne. C'est aussi un adjectif qualificatif, حتى هو algérienne. حاب ندير une proposition subordonnée relative. بسكرة باش ما نعاودش نقول بسكرة est une très belle ville algérienne. بسكرة على حسب النص هذا c'est une ville touristique. Donc elle peut ou bien elle dispose، معناتها عندها الإمكانيات باش تجذب السواح. Elle dispose d'un énorme potentiel touristique، معناتها عندها إمكانيات سياحية هائلة. un énorme potentiel touristique. كيفاش راح نربط ما بين زوج جمل هذا؟ بسكرة جميلة، مدينة جزائرية جميلة جدا. بسكرة عندها لديها كل الإمكانيات السياحية باش تجذب السواح ولا الزوار. Biskra, la ville de Biskra est une très belle ville algérienne qui، على من ترجع à la ville algérienne، donc c'est Biskra qui dispose، معناتها عندها كيف يقولوا بالعربية، تزخر بإمكانيات، dispose d'un potentiel touristique énorme، عندها إمكانيات سياحية هائلة. ولا نقدر نقولوا tout simplement qui
attire des touristes de toute l'Algérie. نعاودو. La ville de Biskra est une très belle ville algérienne qui dispose d'un potentiel ou bien d'un énorme potentiel touristique pouvant attirer des touristes de toute l'Algérie. عندنا فيها كلش. عندنا فيها l'adjectif qualificatif, le complément du nom ou la proposition subordonnée relative. Annoncéna le thème اللي هو la ville de Biskra ou formulena la thèse اللي هي Biskra est une très belle ville qui dispose d'un potentiel touristique important et qui peut attirer des touristes de toute l'Algérie. Voilà, هذه هي وجهة النظر تاعنا. كون يقولوا لكم زيدوا un verbe d'opinion نقدروا نزيدوا je pense que, je trouve que, je crois que, etc. هذه l'introduction. La conclusion, une réaffirmation de la thèse ونبداوها بان articulateur pour conclure. نقدروا نديروا finalement, نقدروا نديروا en conclusion ولا نديروا pour conclure, pour terminer, ainsi, donc. نقولوا en conclusion ونعاودوا الفكرة اللي قلناها الفوق. قلنا بلي بسكرة مدينة سياحية، نعاودوا ولقينا في لي زارغيومون بلي بسكرة مدينة سياحية، بسكرة مدينة دقلت نور، بسكرة مدينة الحمامات كما حمام الصالحين، بسكرة نقدروا نديروا فيها جولة بالكاليش. دونك نديروا بسكرة finalement en conclusion. قلنا نديروا en conclusion. En conclusion, Biskra reste l'une des meilleures destinations touristiques que vous pouvez visiter pendant votre séjour en Algérie. Par exemple, خلال الوقت اللي رايحين تمضيوه في الجزائر تقدروا تزوروا بسكرة. نديروا un point. نقدروا نزيدوا جملة visiter Biskra ou bien visiter la ville de Biskra et vous ne serez jamais déçus. زوروا مدينة بسكرة وما كمش رايحين تندموا على زيارتكم. فوالا ça c'est pour la conclusion. ونعاودوا نشوفوا نقدروا نلقاو باللي في la conclusion هذه درنا فيها un complément، درنا فيها un adjectif qualificatif، درنا فيها un complément du nom ودرنا فيها une proposition subordonnée. هاد المرة بالكو ماهيش بالكي. فوالا هذه ça c'est pour la production écrite. انت واش هي هذا؟ ايه هذاك. هذه هي لا ريفيزيون تاعنا لا كومبو. راح نعاود نحط لكم جوست من بعد باسكو طولت بزاف في لا فيديو هذه. راح نعاود نحط لكم ان اوتر تكست، ان تكست ناراتيف رايحين تلقاو فيه اسئله خلاف على لو سوبجونكتيف. لا فيديو اللي راح تكون من وراء راح تكون قصيره، مش راح تكون فيديو طويله بزاف. راح نديرو فيه لو سوبجونكتيف، le présent du subjonctif في بلاصة le présent de l'indicatif. راح نتلقاو أسئلة خلاف بالك يتبدلوا، وراح نجربوا نديروا ان ديفلوبمون في بلاصة ما نديروا l'introduction et la conclusion. وراح نديروا l'introduction و la conclusion تاني على ان تكست ناراتيف تاع لاله فاطمة نسومر. فوالا ان شاء الله تكون فادتكم هاد لا ريفيزيون، وان شاء الله تخدموا مليح في الامتحانات.